السلام عليكم الاخوان، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. فيديو جديد وفكره مشروع جديده. شحال هادي ما دوينا على المشاريع، كندوي غير على les produits ديال التجارة الالكترونيه، كندوي غير على التجارة الالكترونية بصفة عامه. ندوزو شوية للمشاريع. اليوم جبت لكم واحد ال projet اللي déjà كنت عطيت عليه واحد الفيديو دويت عليه، واليوم جيت باش انني نعاود نذكركم بهذاك ال projet. راه خدام وقليل في السوق، خدام وقليل في السوق، ماشي بزاف، حيت الناس اللي كيصايبوا على رؤوس الاصابع. وانت لا دخلتي واخا ما عندكش ال matériel، ما عندك والو، ما عندكش راس المال كبير، راه ممكن انك تخدم على هذا ال projet. واللي محتاج اللي كيصايب هذا ال produit هذا يتواصل معايا، راه غادي نعطيه ال contact ديال السيد. عندهم société كبيرة كيديروا ال production ديال هذا ال produit هذا وتخدموا معاهم. انت ما عليك غير تقلب على les clients ديالك. وهذا ال produit كيحتاجوا صحاب la livraison وصحاب الدراري ديال ال e-commerce اللي مبراندين، اللي عندهم les brands ديالهم. بدا تقلب على les brands، تكونتاكتي ماليهم، تشوف معاهم وتبروبوزي معاهم ال produit. ال produit هو scotch imprimé. هاد scotch imprimé هادي قلال الشركات اللي كيصايبوا، غير شركات كبار. وهذا ال produit هذا la quantité minimum اللي كتكوموندا من 180 pièces وانت طالع، عندك 180، 360 pièces، وكاين فيها ال couleur واحد. كاين اللي كيكون عنده اللوغو كيطبعو غير ب couleur واحد اولا deux couleurs اولا حتى trois couleurs. donc انت غتبدا تكونتاكتي les sociétés de livraison، تقول لهم واش خاصكم scotch imprimé بال logo ديالكم، وتبدا تكونتاكتي الدراري ديال ال e-commerce، تدخل الجروبات ديال ال e-commerce، بوستي مثلا les photos ديال les scotch imprimés، تقول لهم اللي خاص scotch imprimé مثلا. انت خاصك تعرف الطريقة كيفاش انك توصل لهذوك الناس. راه les groupes ديال les livreurs، les groupes ديال les sociétés de livraison، les groupes ديال الدراري ديال ال e-commerce، انت بارك بارك كونيكتي، كتضيع في الوقت. غادي تدخل غتقلب على produit imprimé ديال سكوتش بحال هذا وغتبدا تبوستيه. بغيتي ال contact ديال ال fournisseur اللي كيصايب هذا وتكونتاكتي ويعطيك ال prix بشحال يحسب لك والمسائل ويعطيك ال détail، ماشي مشكل، كونتاكتيني راه غنعطيك النمرة التليفون ديالو. بالاضافة لهذا، مثلا مع الشركات ديال التوصيل ممكن انك تزيد تبروبوزي عليهم مثلا les sacoches هادو ديال les livreurs. هادو راه هما خدامين. هادو غتقلب على اللي كيصايب الشكاير، اللي كيدير الخياطة ديال الشكاير، اللي كيصايب الشكاير ديال المدرسه، غتخدم معاه مزيان في هذا ال projet هذا. حتى هو غتحط les posts ديالو، اللي بغى sac à dos ديال livraison، اللي بغى هادي. خاصك غير تعرف كيفاش انك توصل للناس وتبروبوزي عليهم ويكون عندك الاثمنه الدقيقه. ال fournisseur شحال غيصايب لك، لا كنتي عارف شحال غيصايب لك كتزيد la marge ديالك وكتدخل بطبيعة الحال كدير recherche، كتشوف الناس بشحال تما كيصايب، بشحال كيصايبوهم وكيبيعوهم، باش هكا كتبقى غادي en parallèle مع الناس في السوق، ما تكون زايد عليهم ما ناقص عليهم. زائد ثالث حاجة هو انك تقد تبروبوزي عليه حتى gilet imprimé. غتعطيه بحال pack، غتقول لي غنصايب لك سكوتش، غنصايب لك واحد 10 ديال les gilets اولا خمسة ديال les gilets، وغنصايب لك خمسة ديال les sacs à dos. donc انت خاصك تكون عارف كيفاش تكوميرسياليزي، كما كتعرف انك تدخل تبدا تقلب على الجروبات وتقلب على المواضيع وهذه. راه هذا تا هو domaine انك تبقى تخدم فيه وراس مالو قليل، ويمكن لك تبدا وتقلب على client، وهكا تبدا تربي client، وعلاش لا تولي auto-entrepreneur، شوية entrepreneur، وتكبر ال projet ديالك وتوكل على الله. اللي محتاج contact ديال الناس اللي كيصايبوا مثلا les gilets، راه possible نقد انا نشوف معاك باش تصايبهم. بالنسبة les sacs à dos كذلك، لما كنتيش انك قادر تلقى شي واحد professionnel اللي يصايب لك بحال هاد la qualité، هذا راه qualité داكشي ناضي، بغيتي راه نشوف لك. بالنسبة للسكوتش كذلك راه كاين ال fournisseur. انا حاولت نعطيكم فكرة على هنا راه كاينين ثلاثة المشاريع، تقدر تخصص في واحد في هادو او لا تخصص فيهم ثلاثه، وانت نوض توكل على الله، ودائما تحت شعار خليك ايجابي. الله يعاونكم، نتلاقاو في فيديو جديد. الله يعاونكم.